اهو شايفين. هاخد بقى كده، واخد بقى الفرخه كده، واخد كده الفرخه تمام، وابتدي بقى ايه بالخلطه اللي احنا عملناها مع بعض بقى، نبتدي بقى ندهن الفرخه. طبعا انا غاسله ايدي حلوه قوي يعني. بصوا بصوا اهو، نبتدي ايه ندهن بصوا يا حبايبي اهو. بامانه بتطلع الفراخ مشويه، تطلع فراخ مشويه من كل بقى حته، يعني مفيش حته نسيبها الا لما نعمل ايه كده. طبعا الفرخه بتبقى يعني انت مقطعاها بقى حسب عدد الاسره اهو، والكميه بقى اللي عندك تمام. نبتدي بقى نحطه في الصينيه التانية. بس شوفوا بقى الطريقه سهله وفي نفس